السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم الإخوة في قناتكم مستر شينغن. اليوم غنتكلم لكم على واحد الموضوع اللي مهم بزاف بزاف بزاف، وهذا الشيء بطبيعة الحال راكم شفتوني رميت لكم واحد البوست في لاباج ديال الفيسبوك وسولتكم قبل ما نتكلم على هذا الموضوع. اوكي دونك الدراري، اليوم غنطلب منكم شويه ديال الكونسونطراسيون، شويه ديال التركيز. شي قهوه تكون حداك ولا شي كاس ديال اتاي، شي براد ديال اتاي يكون حداك باش تقدر تصبر معايا واحد شويه وعطيني شويه ديال الوقت باش تفهم شي حوايج اللي غايفيتيوك وغادي يبعدوا عليك المشاكل بواحد النسبه اللي هي كبيره، لانه بزاف د الحوايج كيطراو لينا وما كنعرفوش شنو السبب اللي وصلونا لهذوك المشاكل. داكوغ دونك فسولتكم السؤال اللي كيطرح على الجميع في المطار وما تيعرفش علاش طرح عليه. لا ريزيرفاسيون فاش كيتوصل الكونترول ديال الدوان فليسباس شينغن اي مطار هبطتي فيه، يا اما يسولوك على الحجز الفندقي، يا اما يسولوك على تامين السفر واش جبتيه معاك، يا اما يسولوك على تذكره العوده البيي دو غوتور، وبعض الخطرات كيسولوا ليك من المغرب، ودابا نشرح لكم علاش خاص هذوك الناس يسولوك حتى هما من المغرب. اوكي، السؤال المحير هو شحال جبتي معاك ديال الفلوس. دونك هذا السؤال اللي هادو بعض الاسئله اللي سولتكم انا في لاباج ديال الفيسبوك، لانه بغيت الراي ديالكم وبغيت التجربه ديالكم، ومن هذا المنبر غنقول لكم شكرا بزاف بزاف على اي واحد تعاون وحكى لنا التجربه ديالو وعطانا شنو الظروف من جداز وشنو كيفاش جاوب الديوانه وكيفاش دخل وكيفاش وشنو طرا من بعد. دونك الناس اللي ما عندهمش تجربه في السفر فنطلب منكم تدخلوا لاباج وقراو لي كومونتير ديال الدراري، دخلوا لاباج مستر شينغن وقراو لي كومونتير ديال الدراري والبنات تبارك الله اللي ديجا عندهم تجربه في السفر وشنو طرا ليهم وشنو تسولوا والتجارب اللي دازوا وعلاش والاحساس ديالو انه يخرجوا من الصف ديال الكونترول ديال الدوان ويديه البوليس لواحد البلاصه ديال الشرطه ويبقى يسولوه ارانا البيي وعلاش هادي وكيفاش هادي. دونك هاد الاسئله الواحد ما تيكون صراحه عارف علاش خرجوه من الصف، وهنا كيجيوك انت الاسئله ديال ناري، ياك ما انا ياك ما عندي شي مشكل، ياك ما طرا لي شي مشكل، ياك ما مديكلاري بيا شي واحد، ما كتعرفش شنو هو السبب اللي خلاهم انهم يجروك ويدوك لواحد البلاصه باش يديروا معاك واحد الكونترول. دونك هذه حاجه طبيعيه، واليوم غنشرح لكم السبب ونشرح لكم اشنو خاص يكون عندكم باش ما عمركم باقي تطيحوا في هذه المشاكل هادو. دونك نتوما حكيتوا لي التجربه ديالكم وديما كنقول لكم، دابا نعاود لكم انا التجربه ديالي وحتى الناس اللي قالوا لي كتبوا لي بانه انا ما عمرو ما سولوني غادي نعطيهم واحد النصيحه. يقدر تكون ما سافرتيش بزاف داكشي علاش مازال ما سولوكش، مي ديرها في حسابك واحد النهار. ونعطيك انا مثال بسيط بالتجربه ديالي. انا اول مره شديت فيزا كنت مشيت لباري، كنت هبط في اورلي، ففي اورلي كان طلب مني البيي دو غوتور وطلب مني لا ريزيرفاسيون دوتيل وطلب مني شحال ديال الفلوس جبت. اوكي ديك الساعه كنت قلت لهم 1000 اورو، وريتهم لا ريزيرفاسيون دوتيل وريتهم لاسيغونس، دونك دزت ما كاين حتى مشكل. من موراها ما عمر شي واحد باقي يسولني، ما خليت فين سافرت ما عمر شي واحد باقي يسولني. تخيلوا معايا حتى السفر ديالي رجعت للباسبور ديالي كنحسب لي فواياج اللي درت لقيتو السفر رقم 26، يعني الدخول ديالي رقم 26 اللي سباس شينغن. كنت داخل من المغرب وداخل من سبته، فعطيتو الباسبور لاجون ديال لا دوان، شد الباسبور ديالي شاف الفيزا المسائل لقى يعني كلشي هو هذاك، وهو يقول لي شحال جبتي معاك ديال الفلوس، وانا نقول ليه 500 اورو. فاش قلت ليه 500 اورو ويرد لي الباسبور ديالي، قال لي ما عندكش الحق تدخل، ورد لي الباسبور ديالي باش يطبع لي. بطبيعه الحال انا عارف الاحساس ديالكم فاش كتبتوا لي هاد لي تيمونياج ديالكم، الشهادات ديالكم مشكورين عليهم. فاول حاجه كتحس بها هو كتقول واش هذه عنصريه، واش هذه حقره، فهمتي؟ وخلاص تكون مسافر تقول واو 26 صافره، في الاخر يجي يقول لي لا ما تدخلش عندك 500 اورو. وما فهمتش انا علاش بالضبط، اصلا ديك الساعه ما فهمتش علاش. اوغوزمون هادشي طرا ليا في سبته، ما طراش ليا في شي مطار، لانه بعض المطارات اللي تيكونوا صغار تيكونوا جوج ديال لي زاجون دو كونترول ديال الفرونتيير، يعني ما تقدرش تخرج من عند هذا وتمشي تدوز عند الاخر، خاصك تدوز عند هذاك اللي دزتي عنده. دونك اوغوزمون، وهذا كان من الحظ ديالي انني كنت في سبته ديك الساعه فاش طرا لي هذا المشكل اول مره. دونك رجعت شويه اللور واني نمشي للبيرو الاخر وديت معايا الكارت دو كريدي، لانه ما عرفتش بالضبط علاش ردني، واخا هكاك بقيت مسوس في راسي، يعني اشنو هو السبب اللي خلاه يحبسني ما ندخلش. مشيت عند الاخر حطيت ليه الباسبور ديالي، شدو ما سولني والو، ما قال لي لا وراء لا فلوس لا والو، شد الباسبور ديالي وطبعوا لي وانا ندخل. مي بقى عندي السؤال علاش هذاك الاول سولني على الفلوس وعلاش رد لي الباسبور، قال لي انت ما عندكش الحق تدخل. دونك تما كانت هذه النقطه من النقاط اللي ما كنتش فاهم مزيان وما كنتش عارف مزيان. سي فري تقدر تكون عارف بزاف ديال الحوايج، ولكن ما يمكنش تكون عارف كل شيء، وهذا حتى هو موضوع من بعد. دونك من تما بديت لي غوشيرش وبديت كنبحث وكنفهم، سيرتو انا مهتم بهذا الموضوع بزاف وبغيت نعرف يعني في هذيك البليه ديال خاصني نعرف علاش تسولت. دونك وهذا الشيء حتى نتوما سولتكم والاغلبيه طاح فيه، ولكن ما عرفش علاش تسول.
دونك الدراري اليوم غادي نمشي ونشرح لكم هذا الموضوع هذا. الفيديو يقدر يكون طويل شويه ولكن غير صبروا معايا، وحاولوا تاني حاجه سيل تو بلي عافاكم حاولوا تبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع اي واحد كيسافر للمنطقه ديال شنغن او لا كيفكر واحد النهار يسافر للمنطقه ديال شنغن، لانه تقدر توفر عليه ديك الخلعه، تقدر تبعدوا من المشاكل سيرتو فاش يكونوا ناس كبار، يعني بتصيفط والديك ولا شي حاجه، يعني خاصو يكون عارف شنو هما لي دوكيمون اللي كانوا عنده باش ما يقعش ليه شي اهانه في المطار او لا ما يقعليش الروتور، يعني ما يردوش للبلاد. داكور بين قوسين المساله ديال الروتور فاش كيطلبوا البيي دو روتور ديال المغرب، دابا نشرح لكم حتى هو علاش كاينين دي كومباني ايريان، كاينين شركات ديال الطيران كيطلبوا لكم البيي دو روتور في المغرب، وكاينين شي شركات اللي ما كيطلبوش لك، يعني كتجي كيطبع عليك، وهادشي عشتونا بزاف. مثلا راين اير ما كيطلبوش ليا، كنجي كنعطيهم كندوز. لاغام كنمشي لاغام تيقولوا لي ضروري البيي دو روتور. دونك كل شركه كيفاش كتعاملوا، هادشي حتى هو دابا نشرحوا لكم من بعد علاش. دونك نمشيو على بركه الله. دابا غادي دير بوز، تسرح مع راسك واحد شويه، خذ لك قهوه، شرب لك اتاي، شرب كاس ديال الماء، ونبداو عاوتاني من جديد. نسى هادشي اللي عاودت لك وسير معايا دابا بشويه ديال القانون. دونك قانون باش تدخل لشنغن كاين عنده السفر او لا الدخول لشنغن عنده قانون، وهذاك القانون خاصو يطبق وكيطبق على كل شيء. وليكن في علمكم هذا القانون كيطبق على العالم كامل اللي بغى يسافر لسبا شنغن. اوكي، فكاينين شروط خاصهم يكونوا متوفرين فيك من اي دوله جيتي. عاد الدول ديال العالم الثالث كيكون الفيزا شرط حتى هو من الشروط. اوكي، دونك ماشي راه غير كيطبق على دول العالم الثالث، ماشي راه اللي غنقول لكم اليوم راه كيطبق على العالم كامل. جيتي من البرازيل، جيتي من الارجنتين، جيتي من المغرب، جيتي من كوت ديفوار، جيتي من الشينوا، جيتي من الامارات، هذا الشيء غيطبق عليك بحالك بحال اي واحد. الفرق اللي كيبقى هو كاين دول اللي ما عندهمش الفيزا كيدخلوا، واللي عندهم الفيزا كيكون حتى الشرط ديال الفيزا حتى هو خاصو يتزاد. هذه مساله ثانيه. ثاني حاجه اخرى ماشي بالضبط واخا تكون انت من دوله عالم ديال الثالث وما عندكش فيزا، يعني انت رجل دبلوماسي ولا اي حاجه تكون في الدوله، فانت كيطبقوا عليك هاد الشروط. وهذا الشيء علاش بعد خطرات كنا كنسمعوا بحال الا كنتوا عقلتوا على القضيه ديال مزوار فاش كان جا لفرنسا وفي الحدود حبسوه وداروا بقاو تيديروا معاه ديك لونكيت وقال لك المغرب هذه اهانه للرجل دبلوماسي وسير. دونك هذا الشيء كيطبق على كل شيء اللي غنقول لكم اليوم. اوكي، وخاصكم تعرفوه. دونك لي كونديسيون دونطري بور لي ريسورتيسون دو بيي تيار، انا غنهضر لكم اليوم فقط على الدول اللي مفروض عليهم الفيزا، مي كي قلت لكم راه اغلبيه ديال الشروط هنا راه مفروضين حتى على الدول اللي ما عندهمش الفيزا. اول حاجه خاص لا فاليديتي ديال الباسبور ديالك تكون على الاقل فيها لا فاليديتي ديال 3 شهور من بعد الغوتور ديالك، يعني لا دات اللي دير بانك بتخرج من ليسبا شنغن في الفورميلير ديال الفيزا او لا اللي في البيي دو غوتور، يعني نهار غادي تخرج خاص تبقى على الاقل 3 شهور في الباسبور. وهذا الشيء كنت ديما كنشرح لكم فاش كنوريكم كيفاش تعمروا الفورميلير، وكنقول لكم ما معنى validité de passeport. هي تكون supérieure de au moins 3 mois à la date laquelle le demandeur a prévu de quitter le territoire des États membres. D'accord. Donc هنا شرط اخر تيقول لك il a été délivré depuis moins de 10 ans، وهذا الشيء ما كيتكلموش معنا حنايا. فمثلا الجزائر، روسيا كاينين باسبورات اللي كيفوتوا 10 سنين، يعني تيقول لك ما يكونش عاوتاني فايت 10 سنين لانه غيكون ديجا الباسبور سالت ليه مده الصلاحيه ديالو. être en possession d'un visa en cours de validité، يعني يجيب لنا فيزا تكون مازال فيها لا فاليديتي. داكور. جوستيفيي لوبجي اي لي كونديسيون دي سوجور، هذه هي اللي مهمه، يعني جوستيفي لنا لي كونديسيون ديال السيجور ديالك، وديسبوزي لي مويان دو سيبسيستانس سوفيزون. وهنا كيهضروا على الفلوس، داكشي علاش كيسولوكم شحال جبتي معاك الفلوس، هنا كيسولوكم شحال واش جبتي معاك لا ريزيرفاسيون دوتيل. بون طون بور لا ديوري دو سيجور انفيزاجي بور لو روتور دو لور بي، يعني حتى يعني يكون عندك الفلوس ديالك حتى النهار اللي غادي تخرج منه اللي غيكون عندك فيه البيي دو روتور ديالك للبلاد ديالك، او لا الا كنتي غتمشي لشي دوله اخرى، يعني حتى تخرج من الاتحاد الاوروبي. نو با ايتر سينيالي او فان دو نون ادميسيون دون لو اس اي اس، وهذا سيستيم بوحدو مازال ما شرحتوش لكم، مي راه داير في البال نشرحو لكم الا كنتم مهتمين تفهموا شنو هو لو سيستيم اس اي اس. دونك ما تكونش مسينيالي في هذا لو سيستيم. نو با ايتر كونسيدري كوم كونستيتيون ان ميناس بار لوردر بوبليك، يعني ما تكونش انك تتشكل واحد الحاله ديال الخطر لا على الداخليه لا على الامن لا على الصحه او لي غولاسيون انترناسيونال ديال هذوك الدول اللي تابعين الاتحاد ديال ليسباس شنغن. اوكي، دونك هنا كاينين شي شويه ديال لي ديتاي بور لابليكاسيون دو باراغراف واحد. لا دات دو دوري لا دات دونتري اي كونسيدري كوم لو بروميير دو سيجور، يعني كيزيدوا كيشرحوا لك اكثر، يعني ما كنمشيوش على لا دات ديال ليكسبيراسيون ديال الفيزا او لا، فكنمشيو على لا دات ديال الباسبور امتى غادي يسالي لك.
ما كان يعني يقدر يكون الباسبور ديالك مثلا غتجي مثلا 15 في شهر 7 والباسبور ديالك مثلا غيوفى لك في شهر 8 ويقدر الكونسولا غلطات وعطاتك في الفيزا فاليد حتى لشهر 9 يعني ما غيمشيوش على الباسبور الفيزا الثاني نتاع فاليد عندك مي كيمشيو على لا دات ديال ليكسبيراسيون دو باسبور. دونك هادو غير شروحات زايده اكثر في هادشي اللي تكلمت عليه ما غاديش نطول فيها باش ما نطولش عليكم الفيديو ولكن غنحاول نعطيكم المهم. اوكي دونك من بعد بديت كنقرا انا قريت هذا الارتيكل كامل وانا نوصل لهذا لانكس هذا الانكس هذا فيه كل شيء وهنا هما الاوراق اللي كيطلبوا لكم. دونك غتقول لينا دابا غتقولوا لي اوكي مستر شينغن هادشي شويه فلو هادشي شويه مودر معقد بغينا داكشي يكون بسيط كيفاش غادي ندير وشنو غادي خص يكون عندي باش نقدر ندخل لاي دوله في دول ليسباس شينغن بلا ما نلقى حتى مشكل. اوكي دونك هذا قانون ديال الدخول تيقول لك او دير جوستيفيكاسيون هاد الجوستيفيكاتيف خاصهم يتفيريفياو وباش في احترام الدخول ديال ليسباس شينغن. دونك بور لي فواياج ا كاركتير بروفيسيونيل يعني الا كنت انت جاي ديجا بواحد الفيزا افير تيقول هذاك المراقب ديال الحدود هو معطيه الامر انه يشوف هذه المسائل هادو سوا يطلب لك لانفيتاسيون ديال اونتربريز او ديال اوتوريتي ا بارتيسيبي ا دي ريونيون يعني عندك شي انفيتاسيون دافير ولا عندك شي كونفيرونس ولا مانيفيستاسيون ا كاركتير كوميرسيال ولا اندستريال ولا بروفيسيونيل يعني عنده الحق يطلب لك اي حاجه من هذا الشيء وانت كتعطيه الوثيقه اللي كتثبت بانك راك جاي افير. دوطخ دوكيمون كي فون ابا ليكزيستونس دو ريلاسيون كوميرسيال او بروفيسيونيل يعني واضحه دي كارت دونتري ا دي فوار اي دي كونغري عندك دي باج الكترونيك ولا شي انفيتاسيون ولا شي كارت باش تدخل شي فار ولا شي كونغري حتى هي يقدر يطلبها لك ولا تقدر انت تعطيها ليه باش تبين ليه بان راك جاي افير وها هو لوبجي دافير. pour des voyages effectués dans le cadre d'études ou d'un autre type de formation يعني دابا هادشي اللي كنشرح لكم انا راه ماشي ليك انت هادشي نورمالمون خارج هادشي هذا راه القانون باش خدام هذاك اللي جالس في الكونترول ديال لا دوان. دونك اوتوماتيكمون هو فاش كتقول ليه انت جاي مثلا بغيت تقرا ولا كي قلت لكم افير فهادشي اللي خاصو يطلب لك هو يعني هذه هي خدمته هو. عندك لو سيرتيفيكا دانسكريبسيون ا ان انستيتوت دونسينمون اون في دو بروندر بار دي يعني تو سامبلومون باش ما نقراوش كلشي يعني خاص تكون عندك جوستيف ديال لا سيرتيفيكا دانسكريبسيون لا بري انسكريبسيون في هذيك المدرسه اللي غادي تقرا فيها ولا لا كارت ديال ايتيديون يعني البطاقه المدرسيه او لا اي حاجه كتبين انك مازال كتقرا في هذيك الجامعه ولا بغيت تقرا في هذيك الجامعه. فوالا هنا نتوما اغلبيه اللي كتبوا لي يعني كان عندهم لوبجي دو فواياج ديالهم هو كاركتير توريستيك ولا بريفي يعني كان عندكم زياره ديال السياحه فعنده الحق يطلب لك هاد لي دوكيمون اللي غنتكلم عليهم دابا. جوستيفيكاتيف كونسيرنون ليبرجمون عنده الحق يطلب لك انفيتاسيون. اوكي عنده الحق يطلب لك ليبرجمون الا كنتي غادي تمشي يعني يطلب لك ديك لاتيستاسيون داكيو اللي كنسميوها حنا ليبرجمون. عنده الحق يطلب لك لا ريزيرفاسيون دوتيل او لا اي دوكيمون كيبين انه فين غادي تجلس. اوكي جوستيفيكاتيف كونسيرنون ليتينيرار يعني مثلا كنتي بغيتي تدخل اسبانيا وحبسك في المطار ديال اسبانيا وقلتي لي اودي انا راه غير دير ليسكال وغنمشي يعني من دابا يومين لفرنسا ومن فرنسا غنمشي للطاليان يعني خاصك تعطيه دوك الجوستيفيكاتيف كامل ولا طلبوا لك خاصك تعطيه ليه. جوستيفيكاتيف كونسيرنون لو روتور وهنا علاش كيطلبوا لكم البيي دو روتور او ان بيي سيركولار يعني كيطلبوا لكم بيي دو روتور باش يتاكدوا على امتى غادي تخرجوا وثاني حاجه باش يحسبوا الفلوس وهذا هو السؤال اللي كان انا محيرني والحمد لله لقيت ليه الحل وبغيت نبارطاجيه معكم اليوم جات الفرصه انني نبارطاجيه معكم. دونك كيسولوكم على البيو دو روتور باش يعرفك امتى بغيت تخرج باش واصلا هو النهار فاش جيتي تدخل راه انت واقف قدامه كيشوف النهار امتى بغيت تخرج باش يحسب باش يشوف المده اللي غتجلس في هذيك البلاد وغادي خصو يخدم على واحد لاباز ديال الفلوس باش يقدر يحسب شحال المينيموم اللي خاص يكون عندك في الجيب يعني باش تاكل وباش تشرب وباش تنعس وهذيك لاصون خاصها تكون عندك. الا ما كانش عندك راه عنده الحق يرفض الدخول ديالك ويردك للبلاد ديالك. وهنا غادي نرجعوا للسؤال اللي قلت لكم في الاول انه بعض الطائرات او شركات ديال الطيران في المغرب كيطلبوا لكم البيي دو روتور وقلت لكم دابا نشرح لكم علاش لانه من بعد ما قريت بزاف ديال الحوايج فلو كود يعني او القانون باش تقدر يعني الى رفضك السيد ديال الدوان يردك فالمصاريف ديال سميتو ديال الرجوع ديالك للمغرب كتحملهم ديك الشركه ديال الطيران او الا جيتي عن طريق البر او الا جيتي عن طريق البحر فاي شركه جابتك سواء كي قلنا عن طريق الجو او لا عن طريق البحر او لا عن طريق التراب ولا الارض فهذيك الشركه هي اللي كتحمل المصاريف ديالك للعوده لهذاك البلد
او لا باش تكمل بك للبلد الاخر، يعني تخرجك المهم تو سامبلومون ما تخليكش في الاتحاد الاوروبي هذيك الطياره، وهي خاصها تحمل المصاريف ديالها. الا كنتي جاي مثلا نقولوا مثلا جاي انت من الهند وخضاريتي وجيتي في جوج طيارات، مثلا من طياره من الهند حتى مثلا نقولوا حنا تركيا، ومن تركيا حتى اسبانيا، فهذوك جوج طائرات اللي جابوك هما اللي خاصهم يتقاسموا الاتعاب ديال الرجوع ديالك او لا الكونتينياسيون ديالك لدوله اخرى اللي ما كايناش في ليسباس شينغن. دونك فهمتوا علاش كاينين بعض الشركات ديال الطيران كي اوبليجيو عليكم من المطار يكون عندكم بيي دو غوتور. ما خلص هما علاش بغاو باش الا وقع شي مشكل ولا كان عندك شي مشكل فغادي خصك ترجع. اوكي ومازال كاين بزاف الحوايج غادي نتكلم عليهم انا، ما غاديش ندخل في بزاف لي ديتاي. انا بغيت غير ننصحكم هاد الوراق خاصهم يكونوا عندكم. Donc, pour des voyages entreprises, pour une manifestation caractère scientifique, culturel, sportif, religieux, ou pour toute autre raison, يعني أي type de visa جيتي به راه يقدروا يطلبوا لك دوكيومون، invitation, carte d'entrée, inscription au programme indiquant dans la mesure du possible. Donc هادشي كامل عنده الحق يطلبوا لك. دونك ما تحسبهاش نتاع عنصريه، ما تحسبهاش ان اهانه، ما تحسبهاش علاش اول مره طلب مني. الا ما طلبش منك واحد النهار ما تقولش راه ما عمرهم ما يطلبوا مني ولا انا راه كذا ولا كذا. راه غتجي واحد النهار غتلقى مع واحد اللي كيخدم بالقانون 100%، غتجي عنده غيقول لك جبد لي هادي. الا ما جبتيهاش ليه كاين مشكل اخر. اشنو هو المشكل اللي كاين؟ وهنا الدراري اللي قالوا لي راه خرجونا من الصاف وداونا الكونترول وبقاو تيسولونا وهذاك الشيء، فهذيك هي المرحله اللي كتجي من بعد الا هذاك ما وافق لكش على الدخول. اوكي باي غيزون من هاد لي غيزون اللي تكلمنا عليهم، فمنين كيرفض هو الدخول ديالو ومثلا قرروا انه ما تدخلش مثلا، ديك الساعات عندهم واحد الورقه واحد الفورميلور اللي خاصو عاوتاني هما يعمروه على اساس انهم رفضوا طلب الدخول ديالك لهذيك، وهنا كتسمى غوفي دونطري على فرونتيير. الوغ كيعمروا المعلومات كاملهم، لو كود ديال انديكاسيون ديال البيرو، الكود ديال البيرو ديال فاش خدامين هما اش من مطار، من بعد كيعمروا لو بوين دو باساج فرونتيير دو شكون اللي المعلومات ديال شكون اللي جا، السميه، الكنيه ديالو، ني كذا، السكس ديالو، ناسيوناليتي، ريزيدون ايدونتيفيون دو مويان، نيميرو كذا، ديليفري كذا، لو كذا ميني دان فيزا. فوالا لاحظتوا يعني كانت عنده واحد الفيزا نيميرو كيكتبوا لك رقم ديال الفيزا ديال الشخص اللي ترفض الدخول ديالو، تيب مثلا كور سيجور، لون سيجور او اي حاجه، ديليفري ولا ترانزيت، ديليفري با اش من سيرفيس كونسولير مثلا ديال كازا ولا شي حاجه، فاليدي دو الفيزا ديالو مناش فاليد حتى لاش فاليد، اونتري دوري دو يعني شحال كان فيها من نهار هذيك الفيزا ديالو en provenance d'arrivée par Tanjam. هنا كيقولوا لي identifier le moyen de transport utilisé par exemple le numéro de vol. يعني خاصو يدير هو خاصو يعمر داك اللي خدام في لادوان، خاصو يعمر لك خاصو يعمر في هذا الفورميلير، يعمر نيميرو دو فول فاش هذاك السيد ولا هذيك السيده جات، وخاصو يكوشي اشنا هو السبب ديال الرفض. هنا غادي نرجع للنقطه باش بديت معها الاول. اغلبيه ديال الدراري كيقول لك صافي خديت فيزا صافي راه عندي الحق ندخل. نو ما عندكش الحق تدخل، يعني واخا تشد فيزا راه تجي حتى لهنا الا ما كانوش عاوتاني الشروط كامله راه عنده الحق. اوكي هما ما كيزيروش سي فري ما كيزيروش 100%، مي هادشي خاصك تعرفو راه عنده الحق الا بغى يرفض لك الدخول ديالك. والا رفض اش كيدير مثلا ني با ديتوندور دو دوكيمون دو فواياج فالابل اللي كنا شرنا ليها في الاول، يعني ما عندوش باسبور فيه مده صلاحيه كافيه من بعد من الرجوع ديالو للبلاد الاصلي ديالو، اون بوزيسيون دان دوكيمون دو فواياج فو فالسيفي، جاب باسبور مزور، ني با ديتوندور دان فيزا او دان بيرمي دو سيجور، جاب لا فيزا. يعني مثلا سيرتو دوك الناس اللي كيبغيو يديروا ليسكال او كيبغيو فاش كيهبط في المطار كيخلي الطياره دوز وكيمشي كيقول لهم لا انا بغيت ندخل وبغيت نطلب اللجوء سواء سياسي ولا انساني، وهذا حتى هو موضوع اخر عنده بروسيدور اخرى. يعني الا كنتو بغيتو معلومات راه ما خاسرنا حتى شي حاجه، راه نزيد نشرح لكم اخوتي هادشي ما غاديش تلقاو. يعني انا كنهضر معكم دابا بالقانون، ما كنقولكش شوف راه رشقات ليا ولا شنو درت ولا التجربه ديالي، كنقول لك ها شنو القانون ها شنو تيقول. اوكي اون بوزيسيون دان فيزا دان بيرمي او سيجور فو، يعني جاب واحد الفيزا مزوره او لا بيرمي سيجور فو يعني مزورين، ني با ديتوندور دو او دي دوكيمون ابروبريي اتيستون دو بي دو اي كونديسيون دو سيجور، يعني يقدر يرفض لك على لا ريزيرفاسيون دوتيل. اوكي لي دوكيمون سويفون نون با بي اتر برودوي، يعني تو سامبلومون غيقول لهم انا قلت لي عطيني ريزيرفاسيون دوتيل وما عطاش لي وغيكتبها هنايا، او لا فلوس لا نو الفلوس كاينه في بلاصه اخرى. a déjà séjourné 90 jours sur le territoire des États membres à l'Union européenne au cours de la période précédente de 180 jours. وهذا السؤال وهذه المساله غتجي كحل لهذوك الدراري اللي كيسولوني اخويا مستر شينغن راني دوزت 90 يوم ورجعت للمغرب
واش الا رجعت للمغرب وعاود طلعت في البلاصه واش ما كاين حتى شي مشكل. نعطيك جوج الحوايج. فهاد لو موتيف دو غوفي كاين في الكونترول فرونتيير، يعني الا كاع يعني في الكونترول فرونتيير الا عاقبك هذاك او لا شافها او لا حسبها ولقى بانه 180 جو، يعني دوزتي 90 يوم كملتيها وديتكتها، فراه عنده الحق يرفض لك الدخول ويردك من هذاك المطار. الا سلكتي وما ردش ليه البال ودزتي دخلتي، وهنا بزاف ديال الدراري عاوتاني بيقول لي لا راه انا كندوز، راه في لي موتيف دو غوفي دو فيزا، يعني فاش تطلب الفيزا فاش ترجع تبي تطلب فيزا عاوتاني المره الاخرى، راه كاين واحد لو موتيف دو غوفي اللي عنده علاقه بهذه المساله هذه. يعني تيقولوا لك انت راك كنتي دوزتي اكثر من 90 يوم في 180 يوم في اخر فيزا اللي عطيناك. دونك جو بونس المساله واضحه. نو ديسبوز با دي مويان دو سبسيستانس suffisants correspondant à la période et aux modalités de séjour au retour vers le pays d'origine ou de transit. alors هذه النقطه هذه هي اللي عندها علاقه بالفلوس، وهذا الشيء علاش كيسولوكم عاوتاني على الفلوس. فما عندوش الفلوس الكافيه يقدر يكوشي هذه ويردك. يسيني او فان دو نون ادميسيون دون لو اس اي اس سيستيم اللي تكلمت عليه من قبل، لو فيشي ناسيونال، هذا حتى واحد الحاجه اخرى تبغي نتكلم عليها من بعد. دونك اون كونسيديري كوم ريبريزونطون دان دونجي، ولا الا كنتي كتشكل بالنسبه لي يبان لي بانك تتشكل خطر على لوردر بوبليك، يعني يعني الامن الداخلي او هي لا سيكوريتي انتيريور او لا سونتي بوبليك، يعني الصحه. المهم راكم فاهمين هاد المصطلحات شنو كيعني وبلا ما نترجمهم اكثر. دونك فهو كيعمر هاد الفورمولير. الوغ القانون اش تيقول خاصو يعطيك انك تسني هاد الفورمولير، وديك الساعات هو كيغاردي عنده كيصيفطو كيعلم الوزاره ديال الخارجيه والوزاره ديال الداخليه. الا انت ما بغيتيش تسنيه فماشي مشكل، هو كيقول ليه القانون عاوتاني يديرها على شكل اوبسيرفاسيون، ملاحظه بانه السيد مثلا تقلق ولا تعصب ولا بدا تيغوت، جيبوا لي محامي انا ما خارجش انا ما كذا، فعنده الحق داكشي كامل اللي قلتيه ليه واللي غوطتي فاش كنتي كتغوت تقولوا يديروا على شكل اوبسيرفاسيون ملاحظه ويدفع هذا الرابور. من بعد كتجي مرحله اخرى اللي هي ديالك نتايا، واش بغيتي تشد محامي يعني تقدر دير ركور، يعني واخا عطاوك هذا الرفض حتى فهذا الرفض هو كاين ركور بحالو بحال الفيزا، وكاينين مراحل حاجه فيه. دونك خاصه غير باش نشير ليها، واخا مبغيتش نتدخل في هذا الموضوع، الناس اللي كيطلبوا لو جو او اللي يعني كيديروا ليسكال وتيقول لي لا ما بغيتش نرجع لبلادي انا مهدد بالقتل، ولا انا بنطلب لجوء سياسي ولا لجوء انساني، يعني من بعد ما كتكمل 72 ساعه في المطار وكتعمر هذا الفورمولير تما كيعلموا القاضي وكيعلموا كيعلموا القنصليه المغربيه اللي في هذاك اللي قريبه لهذاك المطار اللي انت وقع لك فيه هذاك المشكل. من تما القاضي كيعطي الامر باش ان البوليس يهزك ويديك لواحد الداخليه. هذيك الداخليه ماشي حبس، ما هي داخليه عندك فيها الحقوق ديالك الكولتوريل وعندك السوسيال وعندك ديال السونتي، ولكن ما عندكش الحق في طبيب خاص. دونك كاينين بعض الحقوق وهذا قانون اخر ما بغيتش نتدخل فيه. مي الا كنتم مهتمين قولوا لي نشرحوا لكم نزيد نهضر لكم عليه، راه ما كاين حتى مشكل. تما كتشد محامي وهذاك المحامي هو اللي كيدير لك الركور، وكتسنى القرار ديال القاضي واش يسمح لك بالدخول او لا، حتى هو يرفض لك انك ترجع لبلادك. حنا ما كنقبلوش اللجوء ديالك ولا لي دوكيمون اللي جبتي باش تابويي ديك لا دوموند ديالك ما كانوش سوفيزون. دونك هادشي شويه من بزاف. دابا غادي تسولوني السؤال ديال اوكي هادشي كامل فهمناه، ولكن شحال ديال الفلوس خاصني يكونوا عندي باش نقدر ندخل لهذيك الدوله، تسمح لي هذيك الدوله ندخل. دونك تو سامبلومون قلبت في القانون كامله، فتيقولوا انه سنويا كيتبدل هذاك الرقم المالي، وهذا الاتحاد الاوروبي هو اللي كيقروا بناء على بعض العوامل اللي عندها علاقه بالمدخول السنوي، لو سالير مينيموم ديال هذيك الدوله، السميك مثلا ديال هذيك الدوله. دونك هادشي فاش هذا هو اللي كيأثر على لو سالير مينيموم اللي خاص يكون عندك باش تدخل انت كسائح لهذيك الدوله، وكيختلف على حسب الاقتصاد ديال كل دوله. وانا غنعطيكم الطريقه باش تقدروا تعرفوا كل دوله شحال غيخصكم ديال الفلوس في لو سيجور ديالكم الا جيتو كسائحين او لا سياح. دونك فاسبانيا كتقول لك مثلا para poder efectuar su entrada en España، يعني باش تقدر تدخل لاسبانيا لا كانتيداد يعني لا كونتيتي او لا مينيما، يعني اقل حاجه ديال الفلوس اكريديتار اس دي نوبين 90 اورو، يعني خاص تكون عندك على الاقل 90 اورو بور بيرسونا ايديا، يعني خاص تكون عندك 90 اورو للشخص ولليوم. كون يعني مثلا جيتي مثلا 10 ايام خاص تكون على الاقل عندك 900 اورو في الجيب ديالك. كون اون مينيموم ديال 810 اورو وسو كيفالنتي ليغال ان مونيدا اكسترانجيرا.
او لا تكون عندك على الاقل 810 ديال الاورو. علاش كيقولوا لك على الاقل؟ حيت تقدر تجي تقول لي مثلا انا داير في لا ريزرفاسيون دوطيل غير 3 ايام ولا 4 ايام، 4 ايام الى ولا 3 ايام في 90 اورو، يعني واحد الفلوس اللي هي قليله. يعني تقدر تقول لي انا عندي 300 اورو ندخل بها، نو. واخا طلبتي غير يومين هي 180 اورو. لا، ما خاصش تكون عندك غير 180، يعني لو مينيموم 810. الا فتي 810 كتولي كتحسب ب 90 اورو. دونك الحساب باين. الا كنتو ثلاثه الناس 90 اورو 90 اورو 90 اورو هي ثلاثه الناس، هذيك يعني هذاك التوتال غادي تضربوه في 10 ايام. هذاك هو اللي خاص يكون عندك ديال لو مينيموم باش تقدر تدخل لاسبانيا. فرنسا كذلك ما حليتش لكم الدوكيمون ديال فرنسا، فحتى فرنسا كتقول لكم نفس المساله، 120 اورو في النهار مضروبه في عدد الايام اللي انت غادي تجلس في سميتو فرنسا. فهذا هو لو بري موديري او لو بري مينيموم اللي خاصو يكون عند اي شخص بغى يدخل الاتحاد الاوروبي. وهذا لو بري كي قلت لكم كيكون مختلف على حسب الاقتصاد ديال هذيك الدوله. ونعطيكم واحد القاعده بسيطه تقدروا تخدموا بها، وهذا الشيء راه مازال غنشرحه لكم في فيديوهات قادمه من هنا لقدام ان شاء الله. فخاص على الاقل يكون عندك 10% من لو سالير مينيموم ديال هذيك الدوله. اوكي، فمثلا الا مشينا اليونان تكفيك 50 اورو 60 اورو جو بونس. لو سالير مينيموم ديال اليونان هو واقيلا شي 600 اورو جو بونس ولا شي حاجه بحال هكا. فغادي تشوف لو سالير مينيموم ديال هذيك الدوله، غادي تاخذ منه 10%. ديك 10% هو اللي خاصك تضربه في عدد الايام اللي انت غادي تدوز في هذيك الدوله. دونك الاخوه، عرفت انني طولت عليكم شويه فسمحوا لي بزاف، ولكن خاص كان ضروري يعني هذا لو مينيموم اللي كان خاصني نقدر نجلس باش نقدر نشرح لكم فيهم هذا الموضوع هذا. دونك الا كنتوا غتقولوا لي شكرا، فنبغيكم تقولوها لي بطريقه ديال انكم تبارطاجيو هذا الفيديو هذا مع اي واحد كتعرفوا عنده فيزا، اي واحد بغى يسافر لسباس شينغن، اي واحد كتعرفوا يقدر يسافر من هنا لقدام، باش هذه المعلومه يكون عارفها وما يطيحش في مشكل اللي طاحوا فيه بعض الاشخاص ديال يخرجوه من الصف ويديو الكونترول ديال الفرونتيير ويلقاو بانه ما عندوش واحد الشرط اللي معين، ويعطيوه هذاك الفورمولير ويسناو ليه الرفي ديالو ديال الغوفي دونطري ويردوه للمغرب. دونك تحياتي لكم، شكرا بزاف. اللي بغى معلومات اكثر يخليها لي غير في كومونتير، يعطيني واحد الميساج ديال عافاك زيد تو سامبلومون، ماشي عافاك سمحوا لي، يعني يعطيني غير ميساج ديال زيد شرح لينا، بغينا نعرفوا معلومات اكثر باش نعرفوا واش كاين الناس اللي مهتمين بهذا الشيء اللي كنشرح واللي كنهضر فيه انا، ولا غير انا اللي باغي نفهم شنو واقع. فهمتوا؟ دونك نتمنى التوفيق للجميع، وشكرا والسلام عليكم ورحمه الله.